كما قال سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. حقيقة أنتم تستحقون المدح والتشويق أيها الشعب العراقي، أيها الشعب الكريم وصاحب الأخلاق الحميدة، أيها الشعب الكبير وصاحب الثقافة وصاحب العزم والإرادة. في كل زمان من أفتى من المرجع الأعلى أنتم تخرجون من البيوت وتحضرون في الميدان في زمن داعش وفي أيام الأربعين، كما كان العالم شاهد على ذلك. والآن هذا الوباء البلاء المسمى بكورونا في هذا الوقت، هم العلماء والشيوخ العشائر والمؤسسات والعتبات وجميع الشعب صغيرا كان أم كبيرا، شباب أو أطفال، كلكم تساعدون الفقراء والمساكين وعوائل الشهداء، وكل واحد يساعد الثاني. ولو مئات المشاكل في هذا البلد العظيم من الداخل ومن الخارج من الدول الأجنبية. كثير الناس يسألون من العراق ومن الخارج العراق، شنو رأيك شعب العراق؟ ما رأيك بشعب العراق؟ لأن أنا سافرت بعض الدول بناس يوجد بناس زينين ومو زينين، وبتعبيرنا خوش أوادم ومو خوش أوادم، ولكن لم أرى مثل الشعب العراقي. وأنا عشت في هذا البلد العظيم منذ 4 سنوات، وهذه الكلمات ليس مبالغة، كل عالم شاهد في الأيام الأربعين. وثانيا كيف نجحتم على داعش؟ هذا الانتصار لا يمكن يتحقق إلا من كان لديه العزم والإرادة. حقيقة أنا سافرت حتى في بعض المحافظات داخل العراق، مثلا حلة وكربلاء والنجف والبغداد السامراء حتى بالديالة وإلى آخر. أكثرهم أهل الشرف والكرم والأخلاق، الحمد لله. ما رأيت إلا جميلا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظكم من كل شر الأشرار وينصركم على الأعداء ويسهل أموركم إن شاء الله. أخوكم الصغير صالح علي نوري، باكستاني من كربلاء المقدسة، والسلام عليكم.